السلام عليكم خاوتي، خوكم سفيان toujours. اسمحوا لي راح ندير trois vidéos اليوم، بصح ماشي طوال هكذا باش خاطر علاه كي نهضر انا بزاف نقول بزاف معلومات في فيديو واحد ومعك الناس تلف لهم و les questions هما تسمى نولي كيف نسيك باش ما نطولش بزاف. mais بصح الفيديو كي تكون معلومة هكذا خفيفة نجي نمدها هكذا خاوتي باش تفهموا exactement واش راني ندير، parce que على بالعنوان تعرف الموضوع على من هكذا باش ما تتلف والو، باش حاجة ما تروح. كل معلومة ان شاء الله كيما نقول لك حنايا نستعملوها كيما لازم هكذا خاوتي. حاجة الاولى الموضوع الاولاني تاع اليوم هو الوقت اللي تحجل فيه ولا دير الخاتم فيه للزاوش هكذا خاوتي. الوقت المناسب الشباب كاع مع المغرب هكذا، مع المغرب تما ذاك هو المقنين وجد روحو يرقد. استعمل les gants، كاين اللي يستعمل بزاف عفايس، كاين بزاف حوايج الناس يستعملوا حوايج، انا نستعمل les gants خاوتي باش n'éviter بزاف مشاكل هكذا. مع المغرب غير تحجلهم، تبدهم، تبد العش، تبد بالفرخ، دير لهم كيما نقولوا حنايا الخاتم، ومن بعد غير تكمل تكون بدات تظلام الحالة عاود رجعهم. le temps هذاك le temps غير تكمل هذا كاع وكذا كيما نقولوا، تستعمل les gants باش t'éviter الريحة او عفايس، وتستعمل كيما نقولوا حنا الظلمة باش غير بعدك تيات واش دير انت غير تحطهم في وقت المغرب، تحطهم ترجعهم في العش. واش دير؟ هي ترقد، تروح ترقد، كي ترقد تبرك، كي تبرك عليهم وتحضن عليهم تسمى t'éviter كاع العفايس هكذا خاوتي. تسمى اجمل وقت تحجل فيه الفراخ باش t'éviter بزاف مشاكل على المغرب هكذا خاوتي. هايا السلام عليكم.